بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. والآخرة خير وأبقى. والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى. إن هذا لفي صحف إبراهيم وموسى.